وعن علي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله صلى عليه الله وسلم عليه وسلم. قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم قل اللهم إني أسألك الهدى والسداد. النشي رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الدعاء هو العبادة. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. وعن عائشة رضي الله عنها قالت كان يستحب النبي صلى الله عليه وسلم الجوامع من الدعاء ويدعو ما سوى ذلك. وعن أنس رضي الله عنه قال كان أكثر دعاء النبي صلى الله عليه وسلم اللهم أدخلنا فيك وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. متفق عليه. وعن طارق بن أشيم رضي الله عنه أنه قال كان الرجل إذا أسلم علمه النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة ثم أمره أن يدعو بهؤلاء الكلمات اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني. رواه مسلم. الرحمن الرحيم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. متفق عليه. وعنه رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اللهم اصلح لي ديني التي فيها معادي، اللهم اصلح لي دنياي التي فيها معاشي، اللهم اصلح لي آخرتي التي فيها معادي، اللهم اجعل الحياة زيادة لي في كل خير، اللهم اجعل الموت راحة لي من كل شر. متفق عليه.